سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا ال vlog في احسن احوال، وعواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والهنا وباش ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي. اليوم خارجه، راني غادية لمدينة بركان. المهم غادية هنايا تحت حارة غنية على التعريف. غادية اليوم باش نكسي بناتي، وواحد الصهد ديال البنات، والله العظيم حنا عندنا الصهد في هذه المنطقة ديالنا ديال بركان، والله البنات واحد الصهد والله ما تقدروا تخرجوا. هنايا كيف كتشوفوا هذا راه حماية، وهذا حماية اللي روح مصبني، وشاركت معكم كلشي. شوفوا هنايا البنات الناس جايبه الخرفان في الموبيله، الله يحسن العوان اللي كيخدموا. واحد حماية مسكين تا هو عنده الموبيله، والله الا الصهد والحموان حنايا في الدار والحموان. المهم البنات غبرت عليكم هنا البنات. المهم مع هنا كان هنايا حماية وكلشي مع، والله ما كنوصل البنات مع الصهد معاه. المهم هنا دخلنا البركان، انا كنسكن في ماداغ وهنايا غاديين البركان. المهم هنايا الحموان، واخا الناس المدينة عامرة، وهنايا زعما روحوا الناس بزاف اللي جاو من برا، الناس بزاف اللي روحت. حنا غنمشيت انا ولوستي وولادها ولد لوستي وحماية، هذا اللي كيبان لكم اللي كيسوق هذا راه حماية. ايوا صافي، هنايا ها هي مدينة بركان معروفة بالتشينه. ايوا صافي، هنايا راه قريب نوصلوا. المهم نوصلوا البنات ونكمل لكم الفيديو. وها حنا وصلنا البنات، هنايا حط حماية l'auto ديالو هنايا. صافي هنا حنا غاديين باش نمشيو للطحطاحه. المهم هنايا الدعوة عامرة، شوفوا هنايا بشحال الناس ولات، والله ما قديتش نصور لكم بزاف. المهم انا راني اتجهت للدار ومونطيت الفيديو، ما قديتش نصور لينا، خفت على التليفون كيقول لي ولد لوستي والله تيطيروا لك التليفون والله تيطيروا لك التليفون، نقول له غير تمشي واسكت. شوفوا هنايا الخضرة، هنايا حطوا شوفوا الخضاري. المهم الخير تبارك الله، هنايا الخضرة، الكسوة، حتى الكسوة هاد العام يعني في العيد الكبير حسن من العيد الصغير. العيد الصغير ما كانتش الكسوة ولا غلا، ولكن اليوم يعني كاين الكسوة زعما الصراحة. شوفوا هنا الدعوة عامرة الخضاري. ايوا هنايا الكسوة، هنايا البنات الكسوة الرخاص 60 درهم 50 درهم. المهم المسكين يلبس، والمهم كلشي يلبس. وهنا غادي ندير لكم غير واحد الدورة خفيفة لان خفت على التليفون الصراحة. الحسران والله ما تقد تسلكي حتى رجليك، ما يقدش بنادم يسلكم. هنايا هاد العباءات، هنايا العبايات نتاع الرجال، منا شرا حماية وشرا ولد لوستي. ايوا صافي، هنايا البنات كيف كتشوفوا هكذا، هنا كسيت بناتي وكسيت روحي. هنا شرينا العجوجتي، هنا النعايل الصراحة زوينين. هنايا هادشي ديال البرقوق، هادشي ديال الزيتون. المهم شرات عجوجتي الكسوة. ابو نسوان والله ما تسلكها ودخل سهام جا واعرة سهام، جاتك زينة العوان يدخل العباية كيقول لي كيفاش جاتني. ايوا صافي، هنايا البنات من بعد ما جينا للدار وشربنا اتاي، صبت عجوجتي وبنتي داروا اتاي لان ما ديتش معايا البنات. المهم هنايا البنات اللباسات اللي درت لبناتي، اللباسات يعني نتاع الخرجه، هنا خيطتهم عند جارتنا. هنا جارتنا خياطة الصراحة دارت لهم لباسات زينين وجاوهم باردين. المهم هنايا درت زوج لباسات، هنا درت خيطت لهم زوج لباسات، وهذا لبنتي الكبيرة والاولاني لبنتي الصغيرة. وغنشارك معكم هنايا شريت لهم collant. هذا شريته لها الحساب في داك الصفر على حساب اللباس. البنت الصغيرة شريته لها blanc cassé. ايوا صافي، شريت لهم هنايا سليبات، وشريت لهم هنايا السروال بارد، سروال بارد ومعه التريكو فيه حتى هو ديك البنية هكا مصوره. المهم هكا سروال بارد وعنده جيوبات تاع الصيف، ومعاهم بوديات ديال معاهم البوديات ديالهم عجبوني وشريت لهم. المهم اللي كنشري لوحده كنشري لهم بحال ما كنديرش بيناتهم الخلاف نهائيا. وهنايا حتى البنت الكبيرة شريت لها، هي بصلتلاش في داك اللون، شريت لها في الابيض. شريت لها السروال هكا والتريكو ديالو عاود في البيض وفيه ديك المونيكا. وشريت لهم قنيديرات باردين اللي يتبردوا فيهم نهار العيد. دابا تشوفوهم ان شاء الله لابسينهم نهار العيد ان شاء الله. المهم غدا اليوم راني كنمونتي، اليوم نهار قبل العيد راني كنمونتي الفيديو. والبنت الكبيرة شريت لها الصفر، والبنت الصغيرة شريت لها ميدادي. اهاني رواح رواح. ايوا صافي هادو هما الكسيوه اللي ارواح بناتي. وشريت لباس ليا، لباس هاني جاية. شريت المهم هنايا نكمل، شريت لهم بوندا بوندا، وشريت لهم هاد البسيسيكات، وشريت لهم هاد السنيسلات نتاع الليد، وشريت ليهم هاد الحلقات. شريتهم على دوك اللي كيبيعوا في الطحطه، هادوك الكحل ما كيتمحاوش. ايوا صافي هنايا شريت لباس ليا، قندوره شريتها ليا نهار العيد. المهم الحسران كنت باغا نشري اللباس نتاع الخرجه والمعاله والحسران، ولكن ان شاء الله ملي يدوز العيد بواحد 4 ايام غنطلع مع حماية راه هنايا وغادي نشري روحي لباس. المهم هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم. بارطاجيو الفيديو ديالي فضلا ولا راني لاهية عليكم، وعيد مبارك سعيد.